واخيرا وصلني ال kit ديالي من عند شوغان. غنشارك معكم دابا شنو كاينه في هاد الكرتونه هادي. اول حاجة غنبدا بها هي هاد الماليطه هادي. ها انتم كيفاش كتجي هاد الماليطه اللي كيجي فيها pruebas او l'échantillon ديال العطور اللي كاينين في شوغان كاملين. شوفوا معايا كيفاش كتجي. كيجي هنايا كاتالوج، ها انتم شوفوا لي، كيجي فيها 145 عطر صغير، جميع الروايح اللي كيتباعوا في شوغان. ها انتم هيدا، وكتجي معاها هاد اللعيبة هادي باش كتقطع هيدا وكترش وكتعطي لل client يشم. هذا هو ال kit اللي كنشريوه ب 120 اورو ملي كنتسجلوا في الشركه. يعني ماشي كنتسجلوا ب 120، تسجيل فابور، ماشي كنزلوا لك 120 اورو ولا كنسيبوها، لا، كنشريو هاد العطور هادو، هاد échantillons هادو، باش ملي كتجي تبيع كتبيع بقلبك صحيح، كتبيع انت مرتاحة ال client. ملي كتجي تقول لك شي وحده هاد العطر هذا باش نعرف الريحة ديالو واش مزيونه، واش عنده نفس الريحة ديال العطر اللي انت كتقول لي عليه. كيف ما قلت لكم شوغان معروفة بزاف بالروايح وعندها نفس الريحة ديال العطور العالمية بحال ديور، بحال شانيل، بحال برادا، كارولينا ايريرا، كاملين عندها هاد العطور هما نيتو نفس الريحة. فانت لما كتجي client تشري من عندك كتقول لك باش نعرف انا هاد الريحة، هي كتجبد كترش وكتعطيها تشم. هادو كاملين روايح صغارين. هاد العطور كيمشيو بالنوامر. هنا عندك الارقام، هانتوما هذه هي ماليطه كيجي فيها هاد العطور هادو. شوفوا القريعات اللي عند شوغان، البويض ديال النساء والكحل ديال الرجال، كيجيو عاملين بحال هيدا القريعات ديالو. المهم هنايا الكتالوج ديال كلشي، هانتوما كل عطر الرقم ديالو، كيجي مع ال kit حتى الكتالوج ديال المناظر، عندهم بزاف د الموديلات ديال المناظر. هذا الكتالوج ديال المكياج، عندهم حتى المكياج كيجي حتى الكتالوج ديالو. وهذا كتالوج ديال منتجات العناية بالبشره، كريمات، الزيوت. المهم كيوصلوك les catalogues كاملين باش كتخدم. طلبت حتى واحد العطر باش نشوف القريعات ديالهم كيفاش عاملين وباش نجرب طبعا حتى انا. هذا النمرة 121، شكروه لي بزاف، قالوا لي مزيون كاين الريحة ديالو. ها انتم ها القريعه ديال العطور ديال شوغان، بسم الله نشموها. واو، ريحه خفيفة صيفية، فيها حلوة، فيها فحال ريحه الورد، واعرة بزاف، عجبتني فنه. هذه اسماء اللي نصحتني بها، شكرا بزاف، الريحة ديالها كتحمق والله الا عجبتني بزاف. طلبت كريمة ديال الشمس طبعا باش نجربها. انا قبل ما كنبيع الحاجة ضروري كنجربها على راسي وكنستعملها، عاد كنبدا نبيع فيها. فاي حاجة غنبيعها ولا غنشاركها معكم ضروري خصني نكون مستعملها انا الاولى. هذه كريمة الشمس كما كتشوفوا عندها الرشاشه هيدا كترش، كتشرب البشرة دغيا، فيها 50 SPF طبعا ديال الحماية، vegan و bio طبعا. الشركة ديال شوغان المنتجات ديالها bio البنات. طلبت la gamme ديال الوجه باش نجربها طبعا انا ونستعملها، عاد نبدا نبيعها لكم نتوما. هنايا طلبت كريمة وهذا الماسك. الغسول ديال الوجه جبرتو agotado، للاسف جبرتو مسالي، ما كاينش في stock، حيت هاد المنتجات كيطيروا دغيا كيتسالاو، وما بغيتش نبقى نستنى حتى يرجع ل stock، حيت كان خصني نطلب pedido ديالي غير فوقاش يوصلني باش نبدا الخدمة ديالي وباش نشارك معكم المنتجات نجربهم ونشاركهم معكم. انا غنفتح معكم هاد الكريمة هادي، كريمة ديال الصباح وديال الليل، وهذا الماسك اللي كنعملوه في وجهنا وقيله مرة في السيمانة ولا جوج مرات في السيمانة. عاد غنقرا مزيان على هاد الشيء ونجربو ونشاركو معكم طبعا. ها نتوما كيفاش كتجي. هذه هي الكريمة ديال الوجه البنات، غنبدا نستعملها وغادي نشارك معكم ان شاء الله النتيجة. انا مأكده بلي النتيجة مزيونه، حيتاش بزاف ديال الناس اللي كيستعملوا منتجات ديال شركة شوغان وكاملين كيشكروهم. عندهم بزاف ديال les gammes ديال الوجه على حسب النوع ديال البشرة ديال كل وحده. هذه ضد التجاعيد او ضد علامات التقدم في السن، كيف ما كتعرفوا دابا وصلنا للثلاثينات، خصنا نبداو نحافظوا على البشرة ديالنا اختي باش ما نتكمشوش دغيا وباش ما يجيوناش التجاعيد. كاينه la gamme اخرى ديال الاركان، انا كنت باغا نطلب ديال الاركان ولكن جبرتها agotada كاملة، جبرت فيها غير الغسول ديال الوجه، ما جبرت لا كريمة لا ماسك، فقلت نجيب كريمة والماسك وان شاء الله ملي تسالى لي هذه غنجيب اخرى ديال الاركان نجرب عاوتاني. كما قلت لكم عندهم بزاف ديال les gammes اخرين على حسب النوع ديال كل بشره، البشرة الجافه، البشرة الدهنية، الناس اللي عندهم الحبوب، الناس اللي عندهم الكلف والتصبغات، كاين بزاف ديال les gammes اخرين. ملي كطلب هذه ديال 70 ml كتجيك معاها هذه فيها 15 ml، هذه صغيرة ديال ال sac. فالبنات نعاود نقول لكم مرحبا بكم معايا، اللي بغات تخدم معايا في الفريق ديالي مرحبا بها، تواصل معايا في رقم الواتساب اللي كنخلي له هنايا، دخلوا عندي وغنشرح لكم اكثر. المنتجات ديال شركة شوغان مبيوعين وعليهم اقبال كبير، عندهم الروايح ديال الماركات العالمية، نفس الريحة نفس ال qualité ويمكن qualité اكثر، كيستعملوا هما 30% ديال مركز العطور في العطور ديالهم البنات، ما عندهمش غير alcool. كاين بعض العطور اللي كيتباعوا غاليين هما كتجبر فيهم غير 15% 10% ديال مركز العطر والتباقي كيكون غير alcool والماء. شوغان عندهم 30%. 30%. فمرحبا بكم الناس اللي باغيين يخدموا على راسهم، باغيين يبداو المشروع ديالهم. كتبدا مشروع ديالك براس المال ديال 120 اورو. انا وريتكم 120 اورو شنو فيها، كتجيك ماليطه عامرة ب les échantillons كاملين باش كتبيع وكتخدم على راسك. الا بغيتي تبدا اي مشروع كتحتاج واحد راس المال اللي كبير وكبير بزاف، وانا كنشوف بزاف الناس كيعملوا اشهارات من شركات كيخدموا في التجارة الالكترونية وكيطلبوا 600، 500 اورو، 400 اورو، كاين اللي كيطلبوا حتى 1000 الاورو ديال التسجيل وديال راس المال. الشركة ديال شوغان من اكبر الشركات في العالم ومعترف بها البنات، وكتبدا براس المال ديال 120 اورو فقط باش تبدا الخدمة ديالك. مرحبا بكم، تواصلوا معايا الا بغيتوا تخدموا على راسكم وتدخلوا واحد الدخل اللي هو محترم، مرحبا بكم معايا. وطبعا اللي بغات تشري شي حاجة مرحبا بها، تواصلوا معايا في نمره الواتساب اللي كنخلي لكم. اللي بغات تطلب les gammes ديال الوجه، ديال الشعر، انا عاد غنجيب ديال الشعر ان شاء الله حتى هي مجربه ومشاركة معاكم. اللي بغات تطلب اي منتج من المنتجات ديال شوغان تواصل معايا في النمرة اللي كنخلي لكم هنايا.